السلام عليكم. انا كسيده خويا وقعت في المحطة ديال بنو تاشفين ديال الترامواي. انا كنت غادي غير عند مول المسمن ناكل نفطر بحال هكا، وحتى كنشوف هاد الناس مجموعين. ملي جيت لقيت الكاميو خويا ضارب الناس هنايا في ال station ديال الترام. الكاميو كله تبغاش ضرب station tram، ضرب النص فيها تقريبا. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يحسن عوانة حتى هو، والله يرحم اللي مات. هادشي اللي غنقول لك اخويا صعيبة شوية. normalement خويا انا ما كنفهمش بزاف في قانون السير، ولكن ما كنظنش كاميو الطريق يمشي من طريق مضيقه بزاف ديال الطريق، تكون عنده شي chemin ديالو ولا شي حاجة هكا، حيت هادي مزيره بزاف. انا ما عرفتش اللي مسؤول على هاد الامور، كنتمناو يتدخل يدير شي تحركات. راه كازا ولا فيها تحركات زوينين بزاف مؤخرا، يشوف هاد القضية ديال الرميك، حيت صراحة انا عندي شركة ولا شي حاجة نرموك راه مسؤولية، رموك هذاك فهمتي، ما نعطيش لاي واحد، ماشي اي واحد ويجي ويسوق لي انا الرموك يتسامى الناس ماتوا، صعيبة فهمتي. انا كنشوف ماشي كلشي، ولكن كاينين شي وحدين كيسوقوا الرميك غير مؤهلين، كاين دراري صغار كيجي كيركب في رموك، صعيبة صاحبي فهمتي. انا شفت جوج بعينيه حاله لا يرثى لها، ما نقدرش نوصفها لكم، والله الا قلبي تفورش عليا. بقات شي واحد المراة مسكينه شافت بنتها ميته، لا اله الا الله محمد رسول الله، الله يرحمه. الناس ما ساهلاش على الصباح للاسف، هادشي صعيب شوية، الله يرحمهم اخويا. هادشي اللي نتمناو فهمتيني تبدل القضية شوية. وانا كي قلت لك النقطة كراي ديالي، رموك انا مسؤول، عندي رموك ديالي ما نعطيش لاي واحد، حيت رموك راه كيقدر يقتل الناس. انا ما عطيني رموك غادي نمشي انا غنبقى غادي كندور به والدراري صغار على الاغلب ماشي. هادشي اللي غنقول لك، حيت انا ما بغيتش نعطيك خبر مغلوط، على الاغلب غيكون حتى هو ماشي. دابا ال ligne كاملة وقفات، ال ligne ديال الترامواي ماشي غير الناس اللي هنا، دابا ال ligne كلها وقفات، دابا طفاو كلشي. ما كي قلت لك نعطيو فهمتيني، نعطيو حنا الانسان اللي غيصوب لينا الرموك شي حد.